بافلوفا. تنحتاج ليها 3 ديال بياض البيض، 170 غرام ديال السكر سنيده يكونوا الحبات ديالو رقيق، معلقه ديال النشا او مايزينا، شويه د الخل وشويه د الفاني. اول حاجه تنزيد شويه د الملح على داك بياض البيض، تنطلعو شويه وتنبدا نزيد سنيده على دفعات، وانا تنزيد بشويه بشويه هذيك سنيده وتنطلع كذلك في السرعه ولا في لا فيتيس ديال الباتور بشويه بشويه. بعد ذلك تنزيد هذيك المعلقه ديال الفاني بودره، معلقه ديال الخل يمكن لكم تعوضوها بمعلقه ديال العصير الحامض. كيف ما لاحظتوا تنبقى تنطرب حتى يولي اللون ديال هذاك المورانغ بيض، وكذلك حتى القوام ديالو غادي تشوفوا غتولي قابطه في راسها مزيان. كيف ما لاحظتوا معايا هنا غادي نبدا تنزيد في السرعه، يعني غادي ندوز للسرعه 3 وتنواصل التطريب، وانا تنزيد هذاك السكر سنيده اللي عندي كيف ما قلت لكم 170 غرام. ومني تتبدا تعقد ليا هذيك المورانغ تنزيد هذيك معلقه كبيره ديال المايزينا وتنكمل التخلاط، وتندخل هاد المايزينا في هاد الخليط، وغتلاحظوا معايا القوام ديالو غيكون قابض. وتندير الخليط ديالي في البوش وتندير واحد القاعده وتنبدا نطلع هكا الجوانب العلو اللي بغيتو، وكلما كانت عاليه كلما تتجي زوينه. بهاد الطريقه هذه شوفوا معايا كيفاش تندير، يعني الطريقه سهله بزاف وتتوجد كذلك بواحد السرعه بزاف. غادي نكمل بنفس الطريقه حتى نكمل البلاطو ديالي كامل، وتندخلهم الفران مسخن على 150 درجه مده ديال ساعه، وتنخليهم ملي تيطيبوا في الفران ساعه وهو محلول. بالنسبه للناس اللي عندهم الفرفاره يشعلوها، واللي ما عندهمش غيطيبوها والفران يبقى محلول شويه باش هذيك لوميديتي تبقى تخرج. كيف ما لاحظتوا تيجيو كروستيون من برا ومن الداخل تيكونوا رطبين، وكيف ما عارفين لي مورانغ تيكونوا حلوين بزاف. داكشي علاش الكريمه اللي غندير لداخل ما خاصهاش تكون حلوه. انا درت فيها 200 غرام ديال كريمه ديال الخفق مع 150 غرام ديال كريمه الماسكاربون، يعني خلطتهم مع بعضياتهم وزدت عليهم شويه ديال البخاليني، وهما باش غادي نعمر هاد لي بافلوفا من الداخل. ويمكن لكم ديروا غير شونتيي بوحدها، يعني على حسب المتوفر ولا على حسب الاختيار، يعني اي كريمه معتمده عندكم يمكن لكم ديروها. بالنسبه للوسط كيف ما غتشوفوا معايا انا بغيت نزيد واحد لاطوش، يعني واحد اللمسه ديالي غندير في وسط منهم، يعني لداخل غندير واحد شويه ديال لافويتين باش غتعطيني واحد القرمشه مع ديك الكريمه مع هذيك الحلاوه، يعني تيجي واحد القوام زوين بزاف من الداخل، وكذلك المذاق ديالهم تيجي غزال. دونك غادي ندير معلقه د لافويتين في كل وحده، وغادي نعمر بهذيك الكريمه اللي قلت لكم مقادير ديالها. وعاد باش ندوزو نشوفو التزيين ديالهم. يعني نتمنى الطريقه تكون واضحه وسهله بالنسبه لكم. وكيف ما لاحظتوا ما علينا الا نعمروا بهاد الكريمه، يعني خاص يكون عندكم التوازن في هاد الحلوه ديالكم، يعني ما خاص تكون هذيك الحلاوه مع الكريمه ما تكونش حلوه باش يجي المذاق ديالها زوين. الا درتوا الكريمه حلوه وهي حلوه راه تيجي المذاق ديالها باسل حتى ما غادي تعجبو ياكلها.
دونك غادي نعمر وغنخليكم تسولوا الاخت مريم بركات على البافلوفا. نتوما عارفين ما عزيزاش عليها الحلاوه، ومني كلات هاد البافلوفا عجباتها بزاف، وهاد الكريمه عجباتها وسولاتني على المقادير ديالها. دونك غادي نكمل نعمرهم وغندوزو للتزيين اللي غادي تشوفوه معايا. وبالنسبه لهاد 3 ديال البياض البيض كيف ما لاحظتوا راه تعطيوني هاد الحبات كاملين. بالنسبه للتزيين اختاريت هاد لي غروزي، هما واحد لي بي اللي تيكونوا حامضين بزاف، ولكن هما ils sont riches en vitamine C وتيهرسوا لينا وتعطيونا التوازن في هاد الحلوه ديالنا، وكذلك دوك ورقه ديال الذهب. بالنسبه لهذاك 3 صفار د البيض اللي تيبقاو لينا تنحتاج لهم واحد معلقه سنيده ولا 20 غرام سنيده، واحد شويه ديال لاغوم ديال النوغا ولا الباط النوغا، يمكن لكم تستعملوا اي نكهه بغيتو ولا تخليو ديروا غير الفاني. وغنحتاج 300 مليلتر ديال الكريمه، ولكن ما تكونش حلوه. الا كانت عندكم حلوه ديروا 150 مليلتر الحليب و150 مليلتر ديال الكريمه. يعني كذلك هاد لا كريم بغولي الطريقه ديالها ساهله بزاف، وهكا هذاك الصفر ديال البيض اللي تيشيط لينا من لي بافلوفا ما تيضيعش. وهكا تنديروا 2 وصفات في وصفه وحده، وتنحضروا للضيوف ديالنا 2 ديال التحليات، وحده تتنسيك في الاخرى. وراه شفتوا معايا راه المقادير في المتناول وساهلين. دونك تندير هذيك 3 صفار د البيض مع داك معلقه سنيده، ضروري حتى هي ما تكونش حلوه بزاف حقاش غنديروا فوق منها سنيده اللي تتحرق، يعني ما تقويوش سنيده بزاف. تنزيد هذيك لاباط ديال النوغا، يعني يمكن لكم تنسموا هاد لا كريم بغولي كيف ما قلت لكم غير بالفاني ولا اي حاجه بغيتو تنسموها بها ماشي مشكل. تنطرب هكا بالطراب اليدوي، يعني ما تحتاج حتى هي شي ماتريال كتير. ثم تنسخن هذيك الكريمه حتى تسخن، وغادي نزيدها على داك الخليط ديال البيض، وانا تنحرك حتى تنسجموا ليا المكونات. كيف ما لاحظتوا تيكون هذا هو الشكل ديال الخليط. ضروري خاصكم تحركوه مزيان حتى داك اصفر ديال البيض تيتبدل اللون ديالو بحال تيبيض شي شويه مع داك السكر سنيده، يعني صافي دير انهم انسجموا مع البعض ديالهم البعض. وبعد ذلك غنبقى نزيد الكريمه بشويه بشويه وانا تنحرك الخليط ديالي. كيف ما لاحظتوا شوفوا اللون ديالها كي تيولي، وتنزيد الكريمه. يعني تنتمنى نكون تنوصل لكم الفكره ويكون هادشي تيجيكم بسيط وفي المتناول. وإلا كان جاتكم شي حاجه صعيبه ولا شي حاجه ما فهمتوهاش ولا اي حاجه خليوها ليا في التعاليق، انا تنتقبل التعاليق ديالكم كامله كيف ما كانت. اللي عنده شي ملاحظه، اللي عنده شي حاجه، مرحبا والف مرحبا. دونك تنكملوا التحراك وحنا تنزيدوا هذيك لا كريم، وغادي نحتاجوا هاد لي غامكان ولا هاد الانيات ديال الزجاج اللي تيدخلوا للفران. ضروري يكونوا تيدخلوا للفران. هما فاش غنديروا هاد لا كريم بغولي ديالنا. وتنجيب وتنبدا نكب حتى تنعمر هاد الاناء هذا، ولا ما عرفش شنو غنقول لكم بالعربيه حقاش ما عرفتش سميتهم بالعربيه. المهم راه هادو دي غامكان اون فيغ راه تيتباعوا. هاد الكميه هادي غادي تعطينا 7 ديال هاد الزليفات صغار، ديال هاد الزليفات صغار 7.
وكيف ما غتلاحظوا غنديرهم في حمام مريم وغندخلهم فران مسخن على 180 درجة مدة ديال 35 دقيقة حتى ل 40. وكيف ما قلت لكم فاش ديروهم في الفران اون فوا يبانوا لكم تماسكوا من الفوق راهم واجدين. وواحد الملاحظه اخرى، ضروري توجدوا هاد التحليه ديالكم بالليل وتبات ليله في الثلاجه باش تماسك مزيان، حقاش ملي تخرجوها من الفران تتكون غير الطبقه الفوقانيه اللي متماسكه، يعني هي من التحت تتكون باقا ما متماسكاش حتى تتبات في الثلاجه عاد تتماسك مزيان. وملي تنجيو نقدموها للضيوف ديالنا تنرشوا عليها السكر سنيده ولا السكر اشقر وتنحرقوه هكا هذاك السكر مزيان باش داكشي علاش سميتها كريم بغولي، يعني تنبغوليو هذاك لو سكر اللي فوق منه. وهكا تتكون هاد التحليه حتى هي